عينك على المطعم هنا، اروح اكل لي لقمة، جوعان. تستلم وصل، هاي الوصولات، من تستلم اخلي الوصل هنا وتخلي الفلوس هنا بالدخل. مطعم بشاربك، اروح لاكل لي لقمه، جوعان. خالو، روح تغدى ولا تشيل هم، المطعم يمي. من هسه اعرف ابره ما تنقط. هو راح اخلي الوصل هنا واخلي الفلوس بالچكمچة، okay؟ ما ينقص ابره، روح بس شارب المطعم. دير بالك على المطعم. يلا، انا موجود هنا. بوري، ما وصيك، عينك على المطعم. ترى هذا ابو الجنة زنيفطه، نفس ما قلت لك، عينك على المطعم وعلى الدخل، راح اكل لي لقمه. روح، مو دواختني، انا الثقة وابو الثقه. عبوري والمطعم يمي، روح بس روح، كفيني شرك، بس روح. ابو جنه، وينك اليوم؟ ماكو. تو جيت والله، اخذتني. ليش تاخرت اليوم فرد مرة؟ ايش اكو؟ والله ما شاء الله، اليوم جروبات دق المطعم الناصر اليوم فرد مرة. اي والله، انت ماكو. ما صارت خربطة. لا، الحمد لله، كل شيء ماكو. شو ماكو احد قاعد على الدخل؟ وين المحاسب؟ اشياك، ايش تتغدى؟ بالعافية، حتتغدى على عيني وراسي، غير تخلي احد بمكانك. عبوري عجل وينه؟ انا خليت هنا عبوري. ما شفت عبوري وينه؟ والله توني لو. وخليت هنا انا عبوري؟ توني شلون؟ اللي عبوري، روح روح اشرب شاي، روح روح كمل اخويا، والله ما يمسك الجدح بيده ما يروى. والله خلي لي عبوري، سلم الغنم بيد الذيب. ما لقيت غير احد غير عبوري تخليه؟ روح كمل غداك شايك، والله ما يمسك الجدح بيده ما يروى. ايش اسوي والله؟ يانو مخليه، ايش هذا؟ رياحين، عطشت، كنت اتجوز اشرب. اشرب رياحين؟ ايه. وخليك على الدخل. اروح هسه، بس ابو التاكسي قاعد. روح روح، قبل الجاي ان شاء الله. هذا شو؟ وقف. شنو هاي؟ ول عطشت، تشرب رياحين، تشرب هذا على عيني وراسي، تبوق فلوس والمن امنك لا تخون، وحتى لو كنت خوان. وليش؟ وما تخاف من الله سبحانه وتعالى؟ ما البوق يحاسب عليه الله سبحانه وتعالى، يحاسب عليه القانون. ليش؟ هو ما امن بيك وقعدك مكانه. فعلا لو قال ابو المثل، الما يمسك الجدح بيده ما يروى. يقول لي خليت عبوري يسلم الغنم بيد الذيب. والله انت ذيب وواوي. لو ما خاف من الله نزلك ماي العمل. شو ليه؟ وطلعوا للمحاسب. تعال تعال تعال، خذ يوميتك، تعال. وصيحوا للمحاسب الخلاك كمان، خليه ياخذ يوميته. لان ما يمسك الجدح بيده ما يروى. وفيت لي ساعة زمان، الدخل مسيب والمطعم مسيب. خلي لي عبوري، شو ثقة عاد عبوري، خلي لي عبوري. هاي يوميتك ويومية المحاسب، بعد ما اشوف وجهكم. يلا. حتى بدون يومية طلعنا من وراك، حتى بدون يومية.